شوف، بعض الحالات معناتها انا je suis انسان responsable، ديما معناتها نتحمل المسؤولية كامله. وقت اللي نبدا في فريق مستحيل. فما الحالة الوحيدة اللي تخليني يمكن نبعد على الفريق هي معناتها وقت نحس نفسي ما عادش قادر باش نعطي الاضافه. في الحالة هذه بالذات، الفترات الاخيرة كل، يمكن في 13 مقابله تعرضنا لعدة مظالم، مظالم كبيره. معناتها حسيت بالقهر وحسيت معناتها باشياء معناتها غير عادية اللي صايرة معناتها على النادي الافريقي. فالفتره هذه في بعد المقابلة طلبت معناتها ولا حبيت نقول معناتها للمجموعة كوني معناتها بالنسبة لي معناتها حبيت نستقيل ونبعد عن، لاني معناتها بالقهره ما عادش قادر باش نجم معناتها نواصل. لكن معناتها بطبيعة الحال فما اشياء معناتها المسؤولية نتاع الفريق وكل واحد خلتني نتراجع على الموضوع هذا. اما معناتها رغبتي كانت في الابتعاد من الاول بعد المقابلة بطبيعة الحال، بعد لان فما قهر. انا في الوقت هذيك معناتها قادر باش نعمل اي حاجه، معناتها لاني انا ظلم نكرهه، ما نحبوش، فهمتني؟ بعد المقابلة قادر باش تعمل حاجه، فاحسن معناتها باش نبرد دمي واحد قلت لهم اخوي السلام عليكم، معناتها خلوني نبعد، فهمتوا؟ فريق، فهمتوا؟ لا متعرض معناتها الاشياء معناتها غريبة وعجيبه معناتها في 12 ولا 13 مقابله ولقطات عنا، فهمتوا؟ لا بديت رغبتي في الانسحاب، هذا كان موجود. لكن في مهدي ميلاد وجماعه، فهمتوا؟ الصباح رباح كما لا اكثر ولا اقل. اما احنا الناس nous sommes des hommes responsables، معناتها نتحملوا مسؤولية حتى.